السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 20/10، الساعة 5 مساء. صلينا الظهر والعصر الحمد لله. خلصنا سيكشن اناتومي والتوصيح الفيديو اللي فات. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا ولا فاكر أي حاجة، ولا تعلمون. كأن خدت محاضرات ولا أي حاجة، ولكن الحمد لله يعني بعد النهاردة صاحي يعني قد تستغرب موده سيء جدا. عارف انت الأيام اللي بتبقى صاحي فيها مودك وحش بدون سبب أو مش بدون سبب، بصراحة كذا سبب. يعني امبارح بالليل التمرينة باظت وواحد تليفونه اتسرق وقعدنا لغاية الساعة 1:30 بالليل في الجيم والتمرينة باظت. رجعنا منامناش غير الساعة 3 مثلا ولا حاجة. يا دوبك قمنا الصبح ولحقنا وخلصنا وبتاع ومش عارف ايه، وقاعدين في السكشن مش فاهمين أي حاجة في أي حاجة. المعلومات كأنها لسه أول مرة تخش علينا وأول مرة ناخدها، مع إننا بناخدها بقالنا كتير. أه... قاعد بصراحة بقالي بتاع 3 ساعات ولا حاجة بدون أي هدف من ساعة ما رجعت من الجامعة، بدون أي هدف بدون أي معنى. ولكن عندي قناعة تامة إن الأيام اللي مودك بيبقى فيها وحش أو كده ومش طايق نفسك أو مش طايق تعمل حاجة، على قناعة تامة إن if you start، يعني لو بدأت في اليوم ده هيبقى يوم جامد أوي. ولما تندمج أصلا مع الشغل وأنت بتشتغل أو أنت بتعمل الحاجة اللي أنت بتعملها، مودك هيتظبط لوحده. لما تلاقي إن أنت ركزت في حاجة فمودك هيتظبط لوحده. فالحمد لله نخلص بعض الحاجات وبعدين نبدأ مذاكرة إن شاء الله. بالمناسبة يعني هنخلي النهاردة عن المود وكده. الساعة 6 مساء، ساعة كده فاضل بالظبط 6 ساعات قبل ميعاد الجيم. فبدون مقدمات نتوكل على الله. كده كده المود خربان الدنيا باظت. فبدون مقدمات نتوكل على الله، نكتب المهام اللي هنعملها إن شاء الله. في الحالات اللي بيبقى فيها مودك وحش أو كده، من المفضل إن أنت تقدر ده، ما تحطش على نفسك حمل إن أنت ما عملتش وما أنجزتش وي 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 وي، وما تضغطش على نفسك أكتر عشان ما يبقاش مودك أسوأ وأسوأ، وتراعي إن أنت في حالة أو تراعي إن أنت في وقت مش أفضل وقت أو مش اليوم بتاعك. الواحد برضه عايز يركز في الحلفان اللي هو بيحلفه، فاهم؟ عشان الدنيا بتضيع أحيانا هو مش قاصد، مع إن لسانه ما بيكونش متعود على الشيء ده أصلا، ولكن عشان اتكررت على مسامعه كتير. ودي الإنسان ملاحظها بقاله فترة. قد تكون حاجة أنت مش متعود عليها أصلا وحاجة أنت مش بتعملها، ولكن عشان بتتكرر على مخك كتير فمخك بيعتبر إنها حاجة طبيعية وحاجة عادية. فحتى لو أنت ما بتقولهاش أو مش عايز تقولها وأنت مش مركز بتقولها غصب عنك أو بتعملها غصب عنك. يا كده أحسن بكتير، صح ولا إيه؟ قل بسم يلا الله. قول أما والله لو علم الأنام أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا. لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. ممات ثم قبر ثم حشر وتوبيخ وأهوال عظام. ليوم الحشر قد عملت رجال فصلوا من مخافته وصاموا. ونحن إذا أمرنا أو نهينا كأهل الكهف أيقاظ النيام. أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا. لقد خلقوا لما بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. شيء طريف أو شيء جيد يعني، ألا وهو الكتابة بمناسبة حوار المود وما إلى ذلك. فالكتابة والتدوين بشكل عام من الحاجات اللي بتحسن عندك المود يعني بشكل كبير أو بصورة كويسة يعني. فبتبقى داخل انت ايا كان متضايق او مودك مش كويس او مخنوق او حاصل معاك حاجة او مشكلة او اي حاجة، بتخش تصب كل حاجة في دماغك في الورقة. حتى لو هتشخبط وخلاص، على الأقل انت بتفضي اللي في دماغك كله في حاجة ايا كان بقى. بعدها هتحتفظ بيها في نوتة زي دي، او هتحرقها او تقصها تولع فيها ترميها في الزبالة ايا كان، ولكن على الأقل انت فسيت دماغك شوية. اللفظ ما ينفعش، ولكن على الأقل انت عملت اللي هو فرغت كل ما هو شاغل بالك وشاغل ذهنك، معيقك عن التفكير ومعيق مودك عن انه يبقى مود كويس او مود عادي على الأقل. المود العادي ده نعمة. ففضيت كل ده في مكان وخلاص. قد يكون الموضوع خلص أو قد يكون الموضوع مخلصش أو شيء متعب أو أيا كان، ولكن هو بيهدي معاك الدنيا شوية. ممكن نتكلم عن الكتابة والتدوين بصفة أكبر وأشمل في فيديو آخر، ولكن هو من الحاجات اللي بتظبط المود جدا يعني. على الأقل لو مش هتظبطه جدا هترجعه عادي، إن أنت بتركز في الكتابة أصلا، تنسى إن أنت متضايق. والساعة حاليا السادسة تماما. على كده ما كانتش 6 بقى في الأول. الساعة حاليا السادسة تماما يعني. المغرب هيبدأ كمان شوية اهو. يعني هنذاكر النهاردة، نحاول نذاكر بايو وهيستو على قد ما نقدر. ممكن نكتفي بواحدة بس يعني، لو قدرنا نخلصها إن شاء الله، أو نخلص نكمل اللي أنا محدده يعني. نتطرق إلى المادة الأخرى، ولكن نبدأ بالبايو. مذاكرتهاش بقالي فترة كبيرة. فبسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. ايه دي ما انا هكمل الفلوج لسه. عبثيات. الساعة 7 مساء، بقت 7:10. فعملت كوباية قهوة، صلينا المغرب. قريت عنوانين بس، لسه هنبدأ إن شاء الله في البايو. المولكيولار بيولوجي النيوكليوتيد، بس كده. نتوكل على الله. فبصراحة اللي كنت عايز أقوله اللي هي إيه، المود يعني ما عادش أسوأ حاجة يعني، تحسن شوية الحمد لله. وهذا بسبب شيئين اثنين يعني، إلى الآن ليس لهم ثالث. فأولا شيء بديهي، ألا وهو الصلاة. طبعا الحمد لله يعني. الصلاة لما تبقى مودك ليس بجيد أو شيء من هذا القبيل، بتلاقي إن هي بتريحك وتريح ذهنك وتعدل من مودك إلى حد ما. وتاني شيء ألا وهو هذا الشيء القهوة، يعني بتعدل المزاج جدا معايا. أنا بصراحة أنا بشربها عشان بحبها مش عشان أفوق. فالقهوة شيء معدل للمزاج جدا مع بعض الناس، ولكن قد تكون مضرة صحيا أو أحيانا بتأثر على ذهنك بشكل سيء. فالقهوة شيء جيد، أو أي مشروب أو أي طعام أنت بتحبه بيكون شيء جيد في الحالات دي. عشان كده اللي موده بيبقى وحش بتلاقي إن هو عمال ياكل، وأنا من النوعية دي الصراحة. مودي بيبقى وحش بقعد أشرب قهوة وبقعد آكل بغباوة. فهذا شيء يعدل المزاج بسبب بقى هرمونات ومش هرمونات، وده بيتفرز ايه وده بيعمل ايه وليلة. ولكن هذا شيء جيد
قد يكون مضر صحيا، ولكن نفسيا مفيش حاجة كويسة نفسيا إلا وهي مضرة صحيا عامة يعني. والشيء التالت يعني بنسبة بسيطة، رغم إن أنا ما عملتش، ما بدأتش لغاية دلوقتي ودخلت، ولكن ألا هو التركيز. يعني لو ركزت تلت ساعة على بعض فبتحس إن أنت الدنيا اتظبطت معاك شوية عامة يعني. اليوم التالت على التوالي النهاردة كان عبارة بس إن أنا بطبق اللي أنا قلت كله امبارح وأول امبارح، وبحاول أعمل ده، وأتت ثمارها الحمد لله. يعني المود تحسن إلى حد ما، لا نزال بس في تأنيب ضمير عن إننا مذاكرناش حاجة وكده، ولكن المود كويس. ودمتم في أمان الله وبالتوفيق. السلام عليكم. 20/10/2000. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده إيه ده؟ عبس. الواحد لما يبقى موده وحش بيبقى غريب.